deux missions similaires en 27005 باش ياخذوا ان بيرو alors ما فماش في تونس ما وقعت حتى ميسيون معناها ou bien pour embaucher quelqu'un de l'extérieur ولا مانداتي والا ما يعرفش دونك كيما قلت لكم السوليسيون ماذا بينا لونسي توالي تبع سيكل دو بامبو pour les marchés de sécurité مثل الكاي شارج يرجعوا لها بالنظر في لي كريتير ليميناتوار وكذا كذا في الديبويمون ميم وهي تتبع بطبيعتها لوديتور ولا الاكسبير نو سرا بيي كابري فاليداسيون دو لونسي دونك تتبع سيكل دو بامبو ميرسي. شكرا. بسام الرياحي الوكيل التونسي للتكوين المهني. دونك حبيت نرجع على كلام الزميل اللي قال اليوم جينا حول الاستراتيجيه الوطنيه للسلامه المعلوماتيه معناتها النقا ومعناتها البروجي اللي جينا نقراته نفهم كوني معناتها كما قلت انت عملنا شويه خلط ولي نحكيو على مشاكلنا ماناش قاعدين نحكيو على الاستراتيجيه وكي نقول انا استراتيجيه باش نتلاتيوها ب8 ملي ساعه فانه هذا نجم نقول ضحك على الذكور معناتها الاستراتيجيه الوطنيه للسلامه المعلوماتيه اذا لونسي تعرف قيمه معناتها الدوسي اللي قدامها هذه نتاع 3 ايام نتاع اسابيع راهو معناتها ما نجيوش نحكيو فيها وانكيت كما قال السيد ونسلموا على بعضنا هذا موضوع حساس جدا هذا موضوع امن ماهيش حاجه اللي نجموا نحكيو فيها هكا رابيدمون ولا واش تعمل ولا جات تعمل هذه انا كي سمعت استراتيجيه معناتها انا مشى في بالي اسكو فا موديفيني موديل تاع السيستم دو فورماسيون في تونس السيد كان يحكي على السيبر معناتها اسكو نحن باش نتحلوا على الانترنت كومبليتمون ولا باش نقعدوا بالموديل كلاسيك هذاك الانترنت هذاك معناتها موضوع حساس اسكو باش ندخلوا في الكلاود اسكو باش نخرجوا معناتها لي زانفورماسيون تونيزيان الاكستيريور هذا هو اللي نحكيو فيه كاستراتيجيات اللي نتاع المعلومه في تونس من بعد كي نحبوا نحكيو على مشاكلنا مشاكلنا الاغلبيه نعرفوها والحلول زاده موجوده معناتها الانترن ماهوش هذا المشكل كي نحكي على استراتيجيه هذا نحكي على حل مشاكل معناتها الجمهوريه التونسيه فيما يخص الموضوع هذايا اللي هو عدم تفعيل القوانين او عدم وجود تشريعات هذا الكل واحد اما كي نحكيو على استراتيجيه نحن كيفاش باش نتعاملوا مستقبلا مع المعلومه اللي موجوده في وسط البلاد واللي جايه في وسط البلاد. طبعا حاجه ثانيه اللي ما نحب ندخل فيه ما نهولوش الموضوع كونه جاي نختار من برا لانه في السلامه المعلوماتيه نعرفوا كونه نختار من داخل سي با دو الاكستيريور الاكستيريور يكون برسنتاج ضعيفه ياسر وتونس في الوقت الحالي نجم نقول مش مستهدفه كدوله معناتها قويه في السيكتور هذايا باش تكون مستهدفه نعملوا معناتها كونه جاي نقول انا نتصور معناتها نجم نسال حتى الزملاء من الاوسي كان صار لنا ان سود سنتيام نتاع الاتاك اللي صار على الكيان الصهيوني وين نكونوا تو راهي بلاد كامله وقفت نكونوا ولاد هذا هو اللي لازم ندخلوا ايار ما نقعدوش نحكيو عن المشاكل الداخليه لان هذه هي تطبيق القوانين وتفعيل التشريعات واكسيتيرا وتوفير الاكيبمون يبقى الاسا عندنا مشكله في الصفقات كون بارفوا تولي تمشي في ديزيكيبمون معناتها دوراكاي على خاطر كاي دو شارج لازم تخرج كيك ولازم كتحل تخلي معناتها ديزيكيبمون معناتها سيرتيفي اكسيتيرا واحد راسيلك تشري دي روتور ونشوفوا فيهم ناخذ فيهم تيزي تيليكوم واحد معناتها كيبمون دامبورت كوا ثم دي سو معناتها نجموا ندخلوا فيهم هذه المشاكل الانترن اما نحن نحكيو توا على استراتيجيه لازمنا نحطوها احنا كيفاش باش تكون المعلومه بروشينمون في تونس كومون اسيتريت وميرسي. فتحي بن ناصر سنسفتي فما قالت برشا مرات في المداخلات اللي كون الانترنت من الاول ما كانش هكاك يا باك دي بون اون سيكوري كو دي بون بعد دي موفي والكل. نذكركم من دوني كانت فما انترنت اكسبلور دو فيرسيون بور لي ايتازوني وفيرسيون برا. الفيرسيون اللي بالنسبه لامريكا فيها الكريبتاج 128 بيت امريكا والكندا وما عندكش الحق تخرجها لبرا كو سوا بالنسبه للانترنت اكسبلور ولا لي برودوي الاخرين معناها اللي يستعمل الشيفرمون اللي مسمي فيه اوكتافور كلي 128 بيت ممنوع باش تخرجوا لبلدان اخرين عندك الحق تخرجهم كان 64 بيت دونك ما حشتهمش فينا باش نكونوا سيكوريزي بالاول فهمت بالنسبه لي انا في الانترنت يا لي بتي موفي لي غرو موفي معناها لي بتي ميشون لي غرو ميشون مش فما لي بون لي ميشون سيتو دونك هذه توجور ملاحظه بالنسبه للسي علي قال لك السيكوريتي تقعد دومين نتاع البريفي لازم البريفي يربح فلوس جو سوي با كونتر باش فيه خليه يربح على روح الفلوس لكن وقت اللي يجي يعمل لي اوديت ومن بعد يخرج لي ريكومونداسيون يقول لي راه لازمك فاير وول لازمك ورانا عندنا شركه اخرى تابعتنا باسم مرض باسم بنته ما يهمنيش رانا نبيعوا الفاير وول ونبيعوا هذيك دونك انا نولي نشك في لي ريكومونداسيون تاعو اسكو جاي يعمل لي في اوديت
ولا جاي نسنس عليا من الداخل باش يحب يبروبوزي لي سوليسيون تاعو. دونك ماذا بينا لو كان لانسي بما انهم لي رابور دو تيت يرجعوا لها الكل في سي سي فازابل بيان سور، بما انهم لي رابور دو تيت يرجعوا لها وتعرف الكاليتي نتاع الاوديت اللي صار نتاع العود، كانت خرج لنا ان بارام نتاع لي بيرو دوديت اللي موجودين في البلاد، انهم بالحق الباهيين وانهم الغالبين باش نجموا هما نعملوا على هذاك ونطلبوا في الخاطر الكايت شارج نتاعنا تو مازلنا نختاروا في موان ديزون، تختار موان ديزون معناها يجيك حاشا يسمع نيمبورت كي معناها فهمت. دونك نحن ماذا بينا كان فما ان بارام يعمل كلاسيفيكاسيون تاع لي بيرو دوديت هذوما باش نجموا نحن نعملوا عليه ونعيطوا كان فريمون السيريو مش اللي جاي باش يحب يبيع لي سنه اخرى. فما حاجه قالها السيد نائب السيد مساعد الجمهوريه، قال وقت اللي نمشيو للتأييد بعد رجعنا للتأييد تقول لم يمكن الاحلام لم يمكن نتعرف على الإقامة الجديدة ولا شيء من هيك. اليوم في تونس لي لوب كيفاش يسون تريتي؟ ساعة شكون يعرف ينتربريت اللوب؟ لي لوب نتاع السويتش نتاع الروتور شكون نشوفوه؟ إذا كان عندنا مشكلة في سيرفور، أول حاجة نتاع اسباس مثلا، أول حاجة نمشيو نطيروا لي فيشي تومبورير، ما كفاش الاسباس ولا نمشيو نطيروا لي لوب، معناها يعطيك فكرة كيفاش لي لوب اللي هما فيهم التراس نتاع خاطر حكينا على الديسبونيبيليتي والانتيغريتي والكونفيدونسياليتي ما حكيناش على الريبيتاسيون. توا السيد القاضي اللي حاجته حاجه تثبت له بالحق اللي هو زيد يعمل الجريمه ومش عمر يعمل الجريمه. دونك اليوم فما سي حسان قالوا سي معناها زوج مربوطين بعضهم ان بو. سي حسان قال الشركات ما يستعملوها في الديكلاراسيون دانسيدون. يسبو هو بيدو وسي علي قال زاد مفريس الماكينتو ما يعرفش يسبو هو بيدو ما في بالوش اللي صار انسيدون. اذا كان ما صارتش حاجه معناها نتسبع على الانتوليجون هذيك اللي كونها ديسبونيبيليتي ولا موديفيكاسيون دي دوني معناها دخل الانسان باش سرق جوج دي شيفر كلي ولا حاجات ومن بعد استغلهم من غير ما يظهر شرا دي زاكسيون في البورس ولا اذا كان فماش حاجه نجم تصير له انتروجيون في الشركه وما يفطنش. اليوم لي سوليسيون اللي يبيعوا فيهم او كيلك سورت نتاع السيان يقول لك راه فما ان موتور دو كوريلاسيون وفما سكون ابل اون جينيرال ان ريزو نتاع ايشونج دو مناس. يقول لك راهم لي كليون تاعي الكل في العالم يبعثوا لي في لي مناس نتاعهم وانا جو لي اناليز وهذاك علاش يقول لك راهو في افريقيا فما المناس الفلاني نيفو دو المناس الفلاني في اوروب فما النيفو دو المناس الفلاني. في l'open source, par exemple, pour ne plus citer que ça, il y a aussi des produits qui font ça. Ce que je propose, c'est que l'ANSSI il y a حاجة qui permettent une remontée automatique des incidents. Les شركات تحط des sièges où les logs نتاعهم automatiquement يطلعوا ولا les alertes ou les incidents يطلعوا automatiquement l'ANSSI. تولي فما une remontée automatique نتاع les incidents. ولي لوج معناها لي سوليسيون هذوما باش نعملوا بيبليسيتي مي توجور خاطر لي لوج اليوم محطوطين معناها في لي ديسك في اون جينيرال لي لوج يقول لك وقت اللي باش تستحوذ لازم تخبيه ولازم يكون كونيكتي باش حتى السيد اللي في الشركه هذيك بيدو ما ينجمش يبدل ولا يفسخ منه ولا يعمل كوك سو سوا. دونك سي توجور وهكاك السيد القاضي يولي ينجم يطلع دو بوت اون بو حتى لين يلقاو كيلكو سورت شكون اللي قام بك الجريمه هذيك. بارك الله فيك. احمد ابي بن سويح اسوسياسيون سيكورينيت. جوست باش نبني على اللي قالوا الاخوه، نحن الوقت صغير شويه نصف نهار شويه باش نحكيو على الاستراتيجي ناسيونال اون ماتيير سيكوريتي انفورماتيك. انا نقترح تتعمل اون ايكيب دو ترافاي من توا معناتها من اللي توفى هالجورني هذه. الايكيب دو ترافاي هذه تكون متكونه من ممثلين المجتمع المدني خاصه لوكال اوثنس المعلوماتيه الامن القضاء وبرشا متدخلين اخرين والشركات بعض الشركات اللي تم معناتها الامر في المجال هذا. ليكيب هذيا نحن خاصه نحكي على روحي كجمعيه سيكورينات متكونه من قرابه 500 شخص اللي يخدموا في السلام معناتها. حكيت البارح وبعثت على المينيليست قالوا نخدموا غراتويتمون معناتها ما نتحقوش كما نقول لك معناتها دي فون باش نخدموا. فما جماعه موجودين في تونس يحبوا يخدموا غراتويتمون على الدومين. عملوا لنا جوست ايكيب وبوزيو وحطوا البروبليماتيك والجمعيات لو تخدم وتحاول تخدم برشا. فما موضوع اخر هو اللي مخطر شويه كي نحكيو نقولوا راهو حكايه لي لوغ حكينا عليه نقولوا فما عبد يعمل اتاك ولا يدخل على فيسبوك وما نعرفوش شكون. راهو قضائيا بوسيبل. راهي فيسبوك الاوفر ان فريمورك دو كومونيكاسيون تعطيك لا بوسيبيليتي. خاطر انا كي نسمع نقول راه فما خاطبتوا مختصين والمختصين قالوا لكم ما نجموش راها ما نعرفش كيفاش نقول. اما فيسبوك الاوفر ان فريم ورك، جوجل الاوفر ان فريم ورك.
نعطيكم اكزومبل. فيسبوك خرجت اون 2012 دي ستاتستيك قالت هاو قد في كل دوله هاو قد اعطيناهم ريبونس على امر قضائي. وما بين الدول الافريقيه ما عندهم حتى شويه في الديمقراطيه. عملوا ils ont suivi le framework معناتها الدوكيومون القضائي كما هو، بعثوا الفيسبوك شافوه قالوا لهم هذا السي بي تاع السيد هذاك اللي كونيكت من وقت. دونك جوجل خرجت راهو لا ابار لاكور فما ان فريمورك ا سويفر، فما اون دوموند il suit des étapes معينه ان فريمورك. نفس الحاجه موجوده في جوجل جده خرجت اون 2012 قالت مثلا في فرنسا فما 1200 ادريس اي بي بعثناها في فرنسا. في افريقيا فما كميه كبيره زاد ما نستحضرش معناتها الفريمورك اللي اكزيست، اما يلزمنا لي بيرسون اللي يهتموا بالحكايه دي يفو كي سوا فورمي. ما نعرفش كان نجموا نفورمي واحد خاطر الفريمورك اكزيست ولا مويان موجود في الانترنت، ولا حتى كان يجيبوا اكسبير من برا يعلمنا مش مشكله ما نحشموش على الاشتراك. وشكرا سيدي. فيه الناس اللي قاعدين مسينا بياس حبيت ان نقدم انا مقترح في الموضوع تاع السيكوريتي فيما يخص المؤسسات العموميه. الراي اللي ثم ولا تناثر نتاع جهود ونتاع فلوس معناها بور لي ميم ترافاي لي ميم سوبجيكتيف. ناخذ باغ اكزومبل انا نحب سي لا ميز ان بلاس دورغان داجونس دو سيكوريتي انفورماتيك سبيسياليزي والا سيكتوريال qui ne vont pas remplacer bien sûr l'ANSSI, mais qui vont s'occuper de la mise en place de programmes de sécurité informatique et de sécuriser le secteur. Par exemple, le secteur de la sécurité sociale. La CNRPS تخدم وحدها, la CNSS تخدم وحدها, الكنار تخدم وحدها pour faire pratiquement le même travail. Ce ne sont pas les mêmes maintenant. C'est l'investigation, la mise en place de solutions. كيبدا عندنا une seule agence de sécurité informatique de la sécurité sociale. On assure une meilleure exploitation des ressources, on minimise les dépenses et ce n'est pas un travail qui est fait l'enseignement. وزارة التعليم العالي تخدم وحدها، وزارة التربية تخدم وحدها، وزارة التشغيل تخدم وحدها. نعمل une agence de sécurité informatique pour l'enseignement. معناها نتصور des résultats seront meilleurs soit au niveau de l'audit de sécurité ou au niveau des mesures d'accompagnement. La santé publique, كل السبيطار عنده معناها السيرفيس نتاعو يخدم. معناها المقترح شنو؟ C'est agence de sécurité informatique sectorielle qui s'occupe d'assurer la sécurité informatique pour tout un secteur. Oui, il faut essayer de proposer des solutions qu'on pourrait. Mais bon, c'est une recommandation. شكرا جزيلا. نزار شوك حاكم تحقيق محكمة ابتدائية بتونس. تعقيب على كلام السيد المختص في السلامة المعلوماتية. وقبل حبيت نركز على مسألة هامة اللي هي مسألة السلامة تتعلق بالأمن. وكيف نقولوا الأمن مش نقولوا راهو بالضرورة تصدي لمظاهر الانفلات والجريمة. وكيف نقولوا تصدي مش نقولوا السلاح هذا راهو مش عند القضاء. السلاح هذا هي وسائل تقنية فنية. اسكو انتم كمختصين في مجال السلامة المعلوماتية تمتلكوها ولا ما تمتلكوهاش ساعة؟ لديكم الوسائل الفنية لتتبع مختلفي هذه الجرائم. أنا حبيت من بكري كما نحطش أنه حتى واحد من التي موجود، يعني هنا حبيت كان فما شكون من التي جاوبني. نعم؟ لا سامح لي، أنا نخيل في السلامة المعلوماتية، يعني في دار السلامة المعلوماتية نعرفه من عام 2007 ونمشي غادي وتعلمت حوايج وشفت معناتها قداش عندنا كفاءات، يعني كيف نقول كفاءات مانيش معناتها نرمي في الورود. على كل حال المشكله اللي نواجهوها احنا توا في القضاء شخصيا البارح فقط معناتها نسمع في وحده سبت وحده على الفيسبوك يلي بيك يلي عليك العاده معناتها هذيك الاسلام يا ما تتخيلوش انتم تخيلوا وضعيه بشر او كل واحد فيكم يتخيل روحه ولده ولا بنته ولا زوجته ولا امه يحط اسمه على الانترنت، يحط صالح بن كذا باش تخرج له معناتها قائمه من مقالاتها وبيها وعليها كذا. يعني اكتشفنا ان العمليه اصلا فيها تصفيه حسابات. زوج يبداو متعاركين مع بعضهم يهبط عليه ارتيكل في الفيسبوك ببسودو تنظيمات قاعده تصفي في حسابات مع بعضها، اشخاص
فما ناس اللي تعرفوا قاعدين تعمل في تظاهرات او كذا، ما يصيرش. هي المساله ولا التعامل معها اخلاقي معناها بالاساس، لكن تم توظيفها في ادخال معناتها البلاد حتى راهي في الفتنه. وقت اللي انت اليوم تجي تقول اسمع غدوه 9 افريل نهبطوا نقتلوهم، شكون باش تقتل؟ غدوه 18 جانفي نهبطوا نقولوا الذكرى الاولى للثوره سنشعل النار، علاش شنو تشعل في النار؟ والمصيبه اني صفحات ولا تتباع، تعرفوا انتم اللي صفحات فيسبوك ولا تتباع، ما نجمش حتى واحد ينكر المساله هذه. احنا لهنا قاعدين في الاطار النظري، راهو ليس من يدرس الهواء كمن يتنفسه. احنا هنا قاعدين نشوفوا في النار وكذا، راهي ثم عائلات قاعده تبكي، وثم امن دوله كذلك. العائلات اللي قاعده تبكي ثم قوائم قاعده تهبط. انا مش نحكي كمثال ناخذ القضاء، شكون فيكم ما سمعش بقائمه هبطت حول قضاة فاسدون؟ نفس القائمه هبطت باسم قضاة مرتشون، نفس القائمه هبطت باسم قضاة نيشا جبن علي 2014. شيء ضحك مسخ. اليوم تضربت انت القضاء، باش ضربته بالاعلاميه الغايات هذه راهي معروفه، هي انك تتفصل من المحاسبه. صحيح الفساد طال القطاعات الكل، اما ما تنجمش تجي تضرب جهاز او سلطه انت باش تحتك منها. واتضح ان القائمه هذيك غلطه، اتضح انه تم توظيفها لحسابات معينه. اليوم ثم صفحات تنادي بالتطهير وتنادي كذا، لو تجيو تطلعوا على اصحابها بطريقه او باخرى، فهمتني؟ تعرفوا اللي هو متقاضي، اللي عنده قضيه يحب يربحها يعمل لك باج على الفيسبوك. فما نحكيش انا شخصيا عندي قضايا، يعني منشور في المكتب بتاعي قضايا تاع اعلاميه، فهمتني؟ والى حد الان لم ترد اجابات. تخيلوا شخص تصويته تهبط عليه بالله، تخيلوا مسؤول في الدوله. انا راكي نحكي مسؤول في الدوله، انا مش دافع عن المسؤول، اما لكن دافع على كينونه الدوله. كيفاش انت باش تنظر، كيفاش تجي تحكي انت وزير يخرج مثلا باش يعطيك قرار هذاك اللي والله تصويرته في الفيسبوك عليا، ولا وزير اشترى مثلا ب 500 مليون، ورئيس دوله شرى سياره من ما نعرفش شو. منين صحه الخبر؟ السلامه المعلوماتيه ماهيش تتعلق بسلامه النفاذ فقط، لكن كذلك بسلامه الاستعمال، شرعيه الدخول وشرعيه الاستعمال والحفاظ على كذلك سلامه المستعمل. احنا في الصحه عندنا الحق في الصحه، الحمايه من الفيروسات، كذلك حتى في المجال الافتراضي عندنا الحمايه من الفيروسات، لكن زاد كذلك خارج الفضاء السيبرني عندنا حرمه الانسان، وفي الفضاء السيبرني يجب كذلك يعني الاخذ بعين الاعتبار لحرمه الانسان. باش نرجع توا للسيد اللي قال راهو ما ثماش فضاء تشريع، هاك وفر لي انت ساعه الوسائل. ما تنجمش نحكيو توا على تشريع لاشياء تحدث على القمر ما لم يكن لدينا وسائل باش تمكننا من الصعود للقمر، صحيح ولا لا؟ توا كذلك قل لي راني عندي لي موان باش اني انا نتعرف على مختلف الجريمه هذيك، وانا ساصدر لك النص كمشرع. ما تنجمش تشرع على حاجه غير ممكن التوصل اليها تقنيا. اللي نعرفه انا على معرفتي البسيطه ان الاشياء هذه، الجرائم هذه لا يمكن الكشف عنها انطلاقا من تونس. يعني لابد من مراسله اداره الفيسبوك اللي عندها فروع في فرنسا واستراليا وامريكا على ما اعتقد، فهمتني؟ باش هي تعطيك الاجابه. في السابق نتذكر انا بالتنسيق مع المخيم الفرنسي مشكورين، ثم فيديو دار على اليوتيوب مخل بالشرف، والفيديو هذا تعلق بوضعيه قضائيه يعني، فهمتني؟ فصارت مكاتبه، فهمتني؟ وكلمنا حتى بسعي شخصي للمخيم الفرنسي، وتم التراسل مع دار اليوتيوب وتفسخ لانه مخل بالاخلاق. إذا دار اليوتيوب هي بيدها حتى في قوانينها تمنع الشيء هذاك، فدار الفيسبوك ما تمنعش. احنا شنو الحل في تونس؟ البلاد هذه راهو لازمكم تعرفوا حاجه كمواطن توا نحكي، البلاد هذه ولا يحكمها الفيسبوك. في الليل يطلعوا لك 50 باج يعطيوك نفس الاخبار، منين ما تغدوا البلاد تاكل بعض. والمصيبه فيش انك انت كقاضي محكوم بواجب التحفظ، ما تنجمش تخرج معلومه في بيروك، فهمتني؟ وتركي لي في البيرو في الفيسبوك الكل، تبدا تسجل وتعمل في الكومنتير وتعرف في كذا، وانت تعرف ان المعلومه ذيك غلط. شو اللي مش تعرف؟ وتعرف ان المعلومه ذيك تمس بشرف الانسان وتمس بسمعه شخص. اخيرا نحب نقول حاجه، يعني ثم التاريخ الان يروي زاد، يعني حتى باش نعطيو كل ذي حق الحق. التاريخ يروي انه حتى الاعلاميه يعني في تونس، وجملة أقولها بين المعاقفين، قدمت قبل الثورة ناس ضحات من أجل الإعلامية، وناس بين المعاقفين استشهدت
انا شخصيا اطرحها ونوقع عليها. شكرا جزيلا. شكرا. نور التميم ستيك. بالحقيقة نقول أن توا الاستراتيجي ناسيونال أنا لي باس بار الاستراتيجي ديجا au niveau de l'entreprise. Plus précisément par l'importance de la fonction informatique au sein de l'entreprise. إذا كان لا فونكسيون هذه انفورماتيك ما عندهاش كما نقولوا نحن القيمة نلفي معناتها البوزيسيونمون نتاعها في الأورغانيغرام، الكومبوزيسيون دو ليكيب، لي مويان مثلا فينونسيي اللي هما الوي، إذا كان ما خدمش هذا الكل معناتها ديجا الاستراتيجية هذه او نيفو اونتربريز معناتها باش تكون مشاكل. دونك انا امون افي حسب رايي انا كو لونسي هنا تلعب دورها en tant que catalyseur où elle sensibilise et elle conseille les décideurs des entreprises pour donner à la fonction informatique une valeur, une bonne valeur, une importance dans l'organigramme, que ce soit au niveau positionnement, il faut qu'elle dépend par exemple de la direction générale, ما تكونش محطوطة un simple service تحت par exemple direction informatique ou l'informatique يكون jugé parti وقتها، وتكون عندها les moyens معناتها personnels du point de vue qualification nécessaire pour pouvoir assurer un niveau de sécurité acceptable. Et merci. بارك الله فيك. وليد ريزيس كونسلتون. حبيت نرجع شويه على سي علي قبيل قدم 3 فيرسيون مع المشروع هذا نتاع الاستراتيجيه تعدى على 3 مراحل ولا فما 3 فيرسيون طرق. حبيت لو كان قد منا اليوم من مرحله لمرحله شنو هما اهم العناصر اللي ما خلاتش المشروع هذا يتعدى معناها في التنفيذ. هل هي معناها ثم خلل في المنهجيه المتبعه، معناها نقولوا منهجيه كالكسوة المنهجيه نتاع الاعداد، والا المنهجيه نتاع التطبيق، ولا خلل في المحتوى.